نقدرش نعبر على الراي ديالي، على الفرحة ديالي، على هذا الشيء اللي وصلنا الحمد لله، هذه النتيجة المرضية للجميع واللي تيفرح بها الجميع والمغاربة من طنجه الكبيره. اليوم انت تشوف كل شيء فرحان، نساء في الدار، رجال برا، اولاد، تبارك الله، هادشي تيفرحنا. يعني نتمنوا من ان شاء الله مزيد مزيد مزيد، وهذا الشيء كامل حقه الحمد لله الرياضي الكبير سيدنا، الله ينصرو ويحفظنا ولي عهده. وزيد على هذا المجتهدين اللي تيجتهدوا، الاساتذة والرياضيين والمدربين، الحمد لله ولينا تنشوفوا مدربين تيلعبوا على النهاية مغاربه، وهذه وقيله لاول مره، الله اعلم، حسب ما عشت انا بعد كاس العرب، كلا اول مرة تيتلاقاو جوج مغاربة في النهايه. في النهاية هذا شرف كبير. وهذا شرف كبير للمغرب، وشرف كبير للكرة المغربيه، وشرف كبير. العرب بصفة عامه، والعرب اللي شرفوا عندنا جوج مغاربة في النهائي، جوج الاطر. راه كيدل من المغرب غادي في واحد السياسة الرياضية اللي وراء سيدنا الله ينصرو، هو الوراء اللي عطات الاكل ديالها المركز محمد السادس، اللي عطات جميع اللاعبين المنتخبات اللي توجوا بالالقاب، واكد عليها المنتخب الرديف. كيف كتشوف هذه النتيجة ديال المنتخب الرديف، هذا التتويج في النسخة الثانية لكاس العرب امام منتخب ليس بسهل قوي اللي كيقودوا المدرب المغربي جمال السلامي؟ هذه كيف كان بعد صفارة النهاية السيد الحاج؟ النهاية ديال الكاس اليوم كانت نهاية رائعه، الكره بالمستوى العالي، الحمد لله. بديت تشوف المغرب من احسن الفرق عالميا دابا في الكره ديالهم، وشي اللي تنجامل به لان الواقع تنشوفوه الكره كيفاش تلعب، شي حاجة يعني ال top كما تيقولوا. ال top، طريقه حديثه. زعما ما شاء الله، ونتمناو الكاس افريقيا يكون احسن، والسيد ركراكي يكون واجد معنا ويفرحنا كما فرحنا هذه المنتخبات هذه. ان شاء الله كل المنتخبات الان غادي يكونوا في الامتياز وغيكون كل شيء مزيان ان شاء الله. الحمد لله على الماء اللي طاح من السماء، البلاد كاملة فرحانه، زاد فرحه الكره، والحمد لله. الله يحفظنا سيدنا، وهذه هي اللي نختم بها، نجعل صدر يحفظنا ملكنا ويحفظنا مغربنا، وشكرا لك السي الصحافي. هذا واجب السي الحاج. كان معي صريح من القلب عبد الرحمن السال، الاب اللاعب ديال اتحاد تورقه محمد السادس. Vive le Maroc! Toujours, toujours. ديما ديما مغرب! عاش المنتخب، عاش المنتخب، عاش! Oui. شكرا شكرا شكرا. عاش الملك، يا محمد السادس، يا محمد السادس، يا محمد السادس، شكرا شكرا. هيا هيا، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، وما حد يقدر علينا، ابطال العرب. اسكتيوي اسكتيوي اسكتيوي، عاش الملك، عاش. انا الساعة 2 كنستضيفوا احد فعاليات الجمعية بمدينة مارتيل، سي عزوز الصحراوي. كانت فرحه هذه بهذا التتويج هذا. السلام عليكم، مبروك علينا، مبروك على المغاربه. هنيئا لكل المغاربة بالمنتخب الرديف. تحية المغرب، vive le Maroc. فرحانين بهذا التأهل، وكنديوها لصاحب الجلالة والشعب المغربي والعالم. كنقولوا له حنايا هما الأبطال إن شاء الله، جميع المباريات إن شاء الله، جميع التظاهرات حنا هما الأولين إن شاء الله. ان شاء الله سنو كاس افريقيا ان شاء الله. عاش الملك، عاش الملك، المغرب ديما المغرب. عاش الملك، عاش الملك، عاش محمد السادس، انا عودة ملك، تحيا جمهور. ديالنا نحتكم ديما ديالنا. كان ضروري لان المنتخب المغربي دابا اي تظاهرة ولا اي مشاركة يفرض الوجود ديالو، وكنتمنى هذا الشيء هذا اللي تاتى اليوم يزيدوا يكرروه ويزيدوا يبصموا شي بصمة مزيانه ديال كاس افريقيا وتفرح هذا الشعب المغربي والجمهور المغربي، وكنتمناو خير ان شاء الله يا رب. كيف الشعور الاحساس ديالك بعد نهاية المباراة؟ الماتش normal كان من الاول ديالو يكون ماشي ماتش ساهل، لان الاردن كان الخصم قوي ومدرب مغربي. مدرب مغربي، وما داك الشيء ال finale كتبقى عنده واحد الطعم بوحديتو كيتلعب على جزئيات بسيطة. داك الشيء اللي وقع عندنا، شفت كنا خاسرين صدقنا رايحين، الله يسر الامور. كان نهائي بين المدربين المغربيين. هذا الشيء اللي كاين، اهم حاجة يا روح رياضية كتبقى كره 90 دقيقة صافي. شكرا شكرا. شعبون خليل، مدينة مارتيل. كما شاهدتوا حنا فرحانين بالمنتخب الوطني المحلي او الرديف على هذا الروح اللي لعب بها، واخا تقلقنا في المقابلة وتعصبنا شوية وداك الشيء، ولكن النهاية كانت مزيانه الحمد لله. كنتمناو كاس افريقيا حتى هي، لان هذه وقيتنا، هذه اللي بغيت نقول، هذه وقيتنا في الكره، خصنا يعني هذه نهضة كروية المغرب، جميع المنتخبات المغرب ان شاء الله يد في يد، والكره ديما مغرب. المباراة كانت قوية جدا، كانت قوية، اقوى مقابله، وكانت فيها المتعة والاثارة والتشويق، كانت فيها جميع المستويات. المقابلة كانت هي المقابلة نتاع هذا النهار، tension، قلق، الاعصاب اللي كانوا عجبوني الدراري تايقين في راسهم، حاطين كره في الارض، كيلعبوا الخوت، كيلعبوا مجموعين، وكاين وراءهم مدرب في المستوى، مدرب محناك، وراءهم مدرب كبير اللي هو السكيتي ان شاء الله. يعني حنا ما عندناش غير لعابه، عندنا حتى مدربين. شكرا. الاستاذ سي حفيظ ولا احترام هنيئا. واخيرا ربحنا عشان ملك اللهم.